السلام عليكم، كيف حالك؟ أنا أتعلم العربية الآن، لكن أنا لا أستطيع أن تقول أنا أستطيع تحدث العربية بشكل جيد جدا. لا، لأن أنا أتعلم العربية فقط منذ 2 شهور. لكن أنا أتمنى أن أستطيع تحدث العربية قليلا، لأن أنا أستطيع ممارسة العربية، وأنا أستطيع كتابة الوقت العربية، وبالنسبة لي عامة ليست صعبة جدا. ومثلا أنا سعيد أن أستطيع تحدث العربية، لأن في أوروبا حابب جدا عندما مجموعة من الناس تستطيع أن تقول اللغة العربية صعبة جدا. أنا لا أريد أتعلم العربية لأن غير ممكن إلى آخره. أنا لا أستطيع. بالنسبة لي ليس صعبة جدا، سهل جدا. أنا أستطيع أشرح لماذا. مثلا مهم جدا. أنا أحب العربية، أنا أحب نطق اللغة العربية، وأنا أعتقد نطق اللغة العربية جميل جدا، وأنا أريد أتعلم العربية. مثلا مهم جدا. أنا أستطيع أكون مسرور عندما أنا أستطيع تحدث العربية، مهم جدا. وأيضا أنا أستطيع ممارسة العربية، أنا أستطيع كتابة الوقت العربية، وأنا أستطيع أجد مجموعة من الناس للممارسات العربية. مثلا عامة مجموعة من الناس تستطيع تحدث العربية في سوريا، ماروكو إلى آخره. لو أنت تريد تتعلم العربية، أنت لا غير ممكن مثلا أجد مجموعة من الناس ليتحدث العربية. أوكي، مثلا لأن عامة أن مثلا أنا أستطيع أن تقول أنا أملك الكثير صديق في أفغانستان، إيران، سعودية عربية، سوريا، ماروكو، الجير إلى آخره. مثلا عامة أنا أستطيع أن أملك الكثير صديق في أفغانستان وإيران، لأن أنا أستطيع تحدث الفارسي. أوكي، مثلا لماذا أنا أملكه؟ أيوة، أنا أستطيع ممارسة العربية، لكن ليست مهم جدا. أنا أريد أن تقول عامة أنا أحب حوار العربية، أنا أحب التعرف العربية. بالنسبة لي مثير جدا، وعندما أنا أستطيع ممارسة العربية والفارسي، أنا أستطيع أتعلم حوار التعرف العربية إلى آخره، وبالنسبة لي مثير جدا. أنت تستطيع لمعرفة على أنا أتعلم العربية فصحى. أيوة، أنا أعلم في مصر أنا أستطيع أسمع فقط لهجة مصرية. أنا أعلم في ماروكو، في الجير إلى آخره لهجة أخرى. لكن عندما أنا أستطيع أتحدث العربية فصحى بشكل جيد جدا، أنا أريد أتعلم لهجة مصرية. أنا أتمنى لهجة مصرية صعبة جدا. لا، ليست صعبة جدا. لهجة مصرية شعبي ومهم جدا، وفي الموسيقى إلى آخره عامة في لهجة مصرية، لا فقط لكن عامة في لهجة مصرية. أوكي، أنا أريد أتعلم لهجة مصرية وسهل جدا. مهم جدا. أوكي، مثلا أنا أتمنى أنا أتمنى بشكل صحيح أنا أريد أتعلم فقط لهجة مصرية. ومثلا أنت تستطيع أن تكتب أي لهجة أنا أستطيع أتعلم، ولماذا؟ مهم جدا عندما أنت تستطيع أن تكتب لماذا. أنا أستطيع أتعلم فقط هذه لهجة، فقط هذه لهجة. ومثلا أنا أملك مشكلة. عامة أنا لا أستطيع أن أكتب وأنا أقرأ العربية. لا، أنا أستطيع أن أستطيع قليلا، لكن مثلا عندما يجب علي أن أقرأ شيء ما، أنا أستطيع أن أقرأ، لكن لا بشكل سريع.
بالنسبة لي صعبة جدا. لكن أنا أريد ممارساته. أنا أستطيع أن أملك بروجرام في لابتوب. أنا أستطيع أن أقرأ العربية أنا أستطيع أفهم العربية، أفهم أسمع العربية، ومهم جدا. لأن أنا أيضا أملك مشكلة، أنا لا أستطيع أفهم العربية لأن مجموعة من الناس تستطيع التحدث العربية بشكل سريع. أوكي. أنا لا أعلم ماذا أنا أستطيع أن تقول. أوكي. شكرا. مثلا بالنسبة لي مهم جدا عندما أنت تستطيع أن تكتب في يوتيوب كيف أنا أستطيع التحدث العربية مثلا عن الآن نوتكا اللغة العربية إلى آخره. مهم جدا. أوكي. شكرا.